ايوه هاي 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 اكبر بطيخ رح ناخذ. اخذنا تشكيلة. يا مساء الخير، كيفكم اصدقائي؟ شو اخباركم؟ ورجعت لكم بفيديو جديد. رجعنا لكم للسنة هيها على الباب. هاي تاكل بزر، مش فاضية. احنا بدنا ناكل بزر ولا بدنا نخلص الامور اللي ورانا؟ ايش؟ بزبطنش مع بعض التنتين. طيب يلا صحتين. اسمعوا يا جماعة، قبل ما نبلش بالفيديو لا تنسوا تعملوا لنا like واشتراك بالقناة عشان يوصلكم كل جديدنا. وغير هيك بننزل أنا وليلاس يومياتنا على السناب شات، تلاقوا الرابط بصندوق الوصف. شو بدنا نعمل اليوم؟ اليوم بدنا نروح نتسوق، وانتم مثل ما حكيتوا لي انه بنحب فيديوهات التسوق، بنحب يعني لما تروحي تجيبي الاغراض تتسوقي تاخذينا معاكي، فعشان هيك اليوم رح اخذكم معي وروح نجيب اغراض الاسبوع. طبعا انا بجيب اغراض الاسبوع كلياتها مرة واحدة، ما بحب اضلني رايح جاي كل يوم اجيب شغله، كل يوم نقص علي شغله، لا بحب اجيب كل طبخاتي، كل الاغراض اللي بدي اياها مرة واحدة. هيا بنا، يلا جهزي حالك. جاهزة؟ نشوف اذا انا جاهزة ولا لا. ما نسيناش اشي، وضعنا تمام التمام، خلص كله تمام. هيا بنا يلا. للوس للوس يلا هيا بنا يلا. غريبة بابا ما قعد اليوم بالساحة، يمكن عشان حام. ما حكى لكيش يسلم ايديك عشان تسكي الوردات تهتمي فيهن؟ بلا حكيت له انه حلوين، حكى لي اه. على ايش تطلع؟ انه في اشي غريب؟ لا بطلع هون. مش امسكي، جايب جداد. امسكي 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 هدول كيف؟ تعالي امسكي فرجيكم الصدمة اللي أخذتها، صدمة عمري. اتفقت أنا ومحمد خلص ما نجيبش ولا ورد، لأنه الساحة مثل ما أنتم شايفين مليانة، وغير هيك من البداية اتفقنا يجيب بس أكمل كوار وأكمل وردة. بابا عبى الساحة ورد، عباها ورد، وأنا مش من عشاق الورد. كل مرة بجيب وردة بحكي لمحمد، بحكي لحنين هاي الوردة عشانك، بده يحببني بالورد غصب عنه، خلص حبيته. جايب لك 3 سجادات. شوفوا هدول جايبينهم من غير ما نحكي، مخبيهن. شو هاد؟ أنا لسه ما بس والله حلوة هاي. على فكرة ما ربطتش البوت بعدني. حلوة. على فكرة لونها كثير حلو، حلو لونها كثير حلو. حطي حطي نشوف. في كمان. مخبيهن بالزاوية. يا رب. حكى لي أنا. حكى لك عشان هيك بتطلع عينيك. بتطلع هناك. شو هذا مثلا؟ ما هذا؟ لا أنا بمشي الحكي بحكي له لا ما في إشي، ما في ما بطلع. شو أعمل فيه؟ شو أعمل فيه؟ إيش؟ عن جد صار الموضوع يزعجني. بس لونهم حلو، على فكرة لونهم حلو. كل مرة بجيب وردة بحكي لي حنين جبت هاي الوردة عشانك، هاي المرة اتصلت عليه قلت له محمد هذا الخميس لما تروح ما تجيبش معك ولا وردة، فكان جايب 3 وردات مخبيهم سجادات، يعني بديش اشوفهن مثلا، شكله مخليه لبكرة عشان يزرعهن بكره الجمعة. بس لونهم كتير حلو. هاي انا كتير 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 حبيتها، حلوة كتير هاي. لونها كتير حلو على فكرة، لونها غريب صح؟ غامقة حلوة. آخر 3 وردات بفوت الدار. مش عارف شو بدي أحكي. يلا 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 يلا. أنا بستنى فيك تخلصي بزر ليلاس. طيب يلا ليلاس قاعدة بتتفرج. يلا حكيت لك بزبطش يعني تفصفصي بزر. لا عادي بزبط. طب يلا بتسلى بالطريق. من وين نروح؟ من وين ما بدك عادي. طيب يلا. ما شاء الله ما شاء الله الحركة. في ناس. في حركة، مع العلم انه يعني الوقت مش بدري. قد الساعة 9 بدها تصير؟ 9:30؟ 9:15. يلا وصلنا. شو جا بالك اشي معين؟ ولا اشي؟ متأكدة؟ يلا ليلاس، قررت اعزمك على اشي. ايش؟ كوكتيل؟ ايش؟ كوكتيل؟ تمام. كنافة؟ لا لا. ماشي. يلا. كوكتيل؟ يلا على محل الكوكتيل. او عصير ثاني، مش عارف. او عصير، ماشي. يلا انا رأيي رح اخذ بوظة، شكل البوظة بشهي. هاي اللي هناك. كرز. كرز. صحتين. انا جبت الي كرز وليمون ونعناع. pistachio لوتس. يلا نوكل. تبادل الادوار. إيه. وقع. زاكي ليلاس. زاكي. طيب. نرجع على دورنا. نرجع؟ تفضلي. دخت اللي تحت؟ ليمون والنعناع بشهي، بحبه انا دائما اخذ شغلات فيها حوامض. لا. ليلاس لا. يا اوريو؟ اوريو ولا عمري. ما اخذتيش اوريو؟ معناته مش انت. مين؟ جود. إيه انا باخذ مستكة. مستكة انا باخذ، وباخذ كمان مستكة بس ما في. ما في. هاي المرة اللي صغيرة. لازم تحكي لي الكاس اللي إلك أزكى. اسمعوا، أنا دائما باخذ مستكة، أو مثلا إذا بدي أغير عن المستكة بروح على الحوامض. أما أوريو و pistachio ولوتس لا. طب ليلاس خلص خديها كاستي، خديها. ردي علي عادي. صحتين. أنا دائما إني أكثر بإنه أجيب حامض وأجيب إشي حلو اللي هو بالسفلورة. وآخر إشي إيش صار؟ أخذتها. أخذت كاستي وأنا أخذت كاستها. على فكرة إحنا ما خلصناهمش، بس إحنا بناكل يعني من بعض. صحتين ليلاس. لا بس آخر إشي خلص اتفقنا تاخذي كاستي وأنا آخذ كاستي. ليمون والنعناع مشهي كتير زاكي. ايوه بدي كمان محارم. بجيب كتير. ايش كمان حكيت لك؟ ايش؟ كلور. تمام، كلور لورا. انت نسيتي وانا بعدين بتذكر. يلا على كلور. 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 كاسات. كاسات كمان اكياس. بس بديش ناخذ. اللي هو احنا بناخذ ناخذ الحجم الاكبر بس مش هذا، شكله ما في. خلص رح اخذ هدول. هي خلصنا مواد التنظيف، كلور ودواء، خلص هيك تمام. هذا القسم جاهز. نشوف. ايوه، وايش كمان بدنا؟ ملوخية. وكيس ذرة عشان جود. ايوه هات. حليب. ايوه الكبيرة، ايوه هاي. جبنا كمان محارب مطبخ كنا ناسيينه. ايوه اشوف. ايوه هي هاي. بدي كمان زيت. يلا. بدي زيت. وين اللي بنجيب منه؟ يلا ليلاس. جابت ليلاس عجبني صوص. لونه. عجبها لونه، بس برضو ليلاس بنحط على الذرة وبنحط على البطاطا، يعني عادي. ايوه هاي هاي هاي. اكبر بطيخ رح ناخذ. اخذنا تشكيلة فواكه كمان. أيوة. ناقص اشي؟ على فكرة صوتها انه منيحة، صوتها منيحة. اهم شي الصوت. اهم شي الصوت.